يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وتعالى إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون وتعالى قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أن صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه من صلى علي واحدا صلى الله عليه وسلم ومن صلى علي عشرا صلى الله عليه مئة ومن صلى علي مئة صلى الله عليه ألفا ومن صلى علي ألفا كتب الله براءتين براءة من النفاق وبراءة من النار واسكنه الله يوم القيامة مع شهداء اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه الصلاة اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه الصلاة حبيبي محمد اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه الصلاة اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه الصلاة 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 حبيبي محمد عليه الصلاة حبيبي محمد عليه الصلاة